نبي ندعو على حاجة أخرى، تمام، اللي هي كذبة العطور الفرمونية. ما سألوني عن واجد هن ولا مساك الحق، فقلت حبيت نطلع عليهم في فيديو واحد اللي هو العطور الفرمونية. يا ناس يا هو، ما فيش حاجة اسمها عطور فرمونية، لا علميا لا طبيا لا كل شيء. ما الجسم الإنسان ما يفرزش في الفرمونات، حشاكم اللي يفرز في الفرمونات لأن الحيوانات فقط، لأن يعلم بين في أماكن وكذا الذكر بيشيل يجذب الأنثى، يعني اللي يطلع جديد في يفرز في غدة، اللي يطلع في الحاجات الفرمونية وهكذا لأن الحيوانات، لكن الإنسان لا، ما عندش. فخطر على التجار، خطر على الناس يبيعوا، فداروا الاسم هذا بيش يغري الناس ويخليهم يشروا ويضعف السعر في الشيء هذا. هذا عطر فرموني خذ راه يدير ويدير ويدير، وهو ما فيش منه مكة كلام. وباش تتذكر من الكلام هذا يا ريت الكلام هذا كله تشيكوا عليه في النت، لأن لا وجود لمصطلح عطور فرمونية طبيا علميا دينيا أي شيء. ما فيش عطور فرمونية، ما فيش المصطلح غلط. الإنسان ما يفرزش في فرمونات وهكذا. الجديات الإنسان ينجذب فعليا، ينجذب حسيا، يعني ما هوش بالفرمونات، لا، في حاجات ينجذب لها حسيا، ومنها الرائحة طبعا شيء أساسي يعني. فينجذب الروائح الشهية هيك، روائح الجذابة، روائح اللي ينجذب لها من الطرفين سواء ذكر أو أنثى. فينجذب ريحة الكرز، ريحة العسل، ريحة الفانيلا، الحاجات اللي هنا فيها ريحة الفروت بصفة عامة. فالموضوع شنو حسي أكثر، لكن ما هوش بالفرمونات اللي هنا ما يفرزش فيه الإنسان أصلا. وبرضه نقول التاجر يستغل في الشيء هذا، سواء مسك سواء عطور فرمونية، ويقول لك عطور فرمونية وكذا، ويعني مش كيف العطور الشوهن بالطريقة هذه انه قعد وحتى الجو بتاع بلس 18 وهيك، يعني مش بالطريقة هذه. وعشان تبيع عطر لا، احكي عطر مكوناته، شنو نظامه، شنو الطابع بتاعه، شنو يدير فيه المكونات. اما الموضوع الانجذاب وكذا موضوع حسي ما لناش يد فيه يعني. في نهاية الحديث هذا نبي نقول لكم كلامي هذا مسؤول عليه أنا، والله على ما أقوله شهيد. أنا حبيت ننصح بس ونقول كلام هذا لله. وأي كلام قلته تقدروا تأكدوا منه في النت، وتأكدوا من الكلام اللي قلته هذا، وإن شاء الله يومكم سعيد. السلام عليكم.